السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. واليوم البنات اليوم فيديو غزال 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 بزاف. هانتوما البنات تشوفوا عيني منفوخين، انا يلاه نضت من النعاس. تقريبا دابا دايرة عندنا 10 ديال الصباح. يلاه نضت، المهم جمعت شي شوية الدار وصافي سيقت شي شويه. المهم البنات اليوم عندي فيديو ديال عيد الميلاد، عيد الميلاد ديالي، وقلت بغيت نشارك معكم هاد الحفيله البسيطه. المهم البنات ماشي شي عيد ميلاد كبير ولا، راه غير هكا حليوه وصافي ونضحكوا وصافي، هادشي اللي كاين. يعني ما دايرة شي حاجة كثيرة وصافي. كنتمنى الفيديو يعجبكم، وكنبغي نقول لكم شكرا بزاف على التعليق ديالكم وعلى les likes ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف. دابا البنات غادي نوض باش غادي نصاوب شعري. المهم راه البارح غسلته، المهم نقي داكشي، البارح غسلته مزيان، واليوم غادي نقادو راسي في الدار. المهم كنت غادي نمشي البنات عند الكوافره، صراحة هنايا حدانا، يعني تصاوبوا ليا. اليوم الحد ما تيخدموش، سادين. هذاك الشيء علاش غادي نصاوبوا راسي في الدار وغادي نقاد راسي في الدار وصافي. المهم وغادي تشوفوا شنو غادي نلبس. مازال كنفكر، ما عرفتش نلبس كسيوه عادية ولا نلبس هكا قفيطين ديال البلدي، ما نعرف. المهم خليكم معايا حتى تشوفوا شنو غادي ندير. المهم دابا غادي نوض، غادي ندير واحد الماسك خفيف للبشره ديالي قبل ما ندير المكياج. غندير واحد الماسك خفيف وصافي، ومن بعد غادي نقاد راسي. المهم هانتوما مع la vidéo، يلا باي باي. وهنا البنات جيت هنايا وجدنا الفطور. الصراحة هنا عمرت غير اتاي. المهم راجلي جاب لينا واحد هنايا واحد البريوات صغيورين هكا، تيقولوا لنا تيروبيطا، تتكون فيها الجبن. المهم جاب لينا فطروا بها. هنايا عمرت اتاي بالنعناع كما كتشوفوا صافي. انا بصراحة البنات ما كنقدرش نفطر الصباح، يعني انا الفطور ديالي ما تيكون حتى 12 الوحده، هذاك هو الفطور ديالي. المهم دابا حنا يلا غادي نفطروا وعاد غادي نوض باش ندير داك المقشر للبشره ديالي. هنايا انتم كتشوفوا هنايا جيت باش نبدا داك المقشر. هنا البنات قطعت الصوت لان في الحمام يعني خايب الواحد يتكلم في الحمام. هنا البنات هذا المقشر اللي كندير درت فيه هنا القهوة وواحد شي شوية ديال الحليب، وكاين عاوتاني اللي كيدير حتى القهوة وشوية ديال العسل. هكا مقشر تبقاي هكايا تقشري به وجهك غير بشويه. بصراحة غزال بزاف، كيحيد داك الجلد الميت وكينظف البشرة. صافي كنخليه في وجهي تقريبا 15 دقيقة ولا تقريبا 10 دقائق صافي، ومن بعد كنبقى نقشر وجهي. هانتوما هنايا البنات كنوريكم هنا الضفيرات. المهم مشيت صوبت ضفاري، المهم صوبت هنا ضفاري في الدار. المهم البنات اليوم راه الدار رجعتها صالون اليوم، الماسكات، الضفار، الشعر، ها كلشي، الماكياج. المهم انا فاتحة صالون في الدار صافي. هنايا من بعد ما قشرت مزيان ديك القهوة والحليب من وجهي، بصراحة فاش كتديريها كتغسلي وجهك كتحسي بالبشره ديالك رطبه بزاف. صافي هنايا غسلت بالصابون. الصابون انا الصابون اللي كنستعمل الصابون دوف، غزال البنات، غزال غزال، كينظف البشرة حتى هو زوين. وهنايا كندير هنا واحد الصابون خديته من ال pharmacien، زوين ما غاليش بزاف، يعني الثمن ديالو 18 اورو، يعني زوين بزاف وكينظف حتى هويا. وبالنسبة للناس اللي عندهم الحبوب حتى هو غزال، انا راه وريته لكم، زوين بزاف وكينظف البشرة. قبل الماكياج هو اللي كندير انا، كنغسل به وجهي ضروري، ولا فاش تنفيق في الصباح ضروري هو باش كنبدا عاد تنغسل بالصابون دوف. صافي هنايا من بعد ما غسلت وجهي ساليت، هنايا تندير واحد المرطب باش يرطب ليا البشرة. هنايا المرطب عندي المرطب هكا ديال العسل، تيجي زوين بزاف، خديته حتى هو ما غاليش بزاف الصراحة. المهم البنات يعني من ابسط حاجة ممكن تهلاي في راسك، ماشي ضروري انك تشري الحاجة غالية. صافي هنايا جيت باش غادي ندير نحضر الغدا. من بعد ما نقشت ايديا، هانتوما دابا نوريكم هنايا النقش، يعني درت هكا صبيعه خفيفة ليا وصافي. المهم فرحت براسي البنات وصافي. هنايا دابا غادي ندوز باش درت هنا البصله كتشحر في الزيت، بغيت ندير هكا طويجين خفيف ديال. ديال الكفتة كويرات مع الخضرة صافي. وغادي ندير حاجة خفيفة للغدا، ونتمنى Thank you.